السلام عليكم، كيفكم متابعيني طيبين؟ اليوم بسوي معاكم أكلة سريعة وخفيفة ولذيذة. بسوي دجاج كده زي المعرة كده زي المختوم. دحين حطيت القدر على النار وضفت عليه الزيت، دحين أضيف عليه الدجاج. أقعد أقلب في الدجاج لغاية ما يتغير لونه، بعدين أرجع أضيف عليه البصل والثوم. شوفوا يا حبايبي، حطيت الدجاج على الزيت خليته لين ينشف المويه. دحين ضفت عليه البصل والثوم. دحين اقلب المكونات مع بعض. شوفوا يا حبايبي، دحين اضيف عليه البهارات الصحيحه اللي هو قرفه وقرنفل ورق غار وبابريكا وبهار مشكل وبهار العثماني وكركم وملح ومرقة ماجي. هذه المكونات دحين اضيف عليها. شوفوا يا متابعيني، ضفت عليه مويه، دحين اترك الدجاج يستوي. شوفوا يا حبايبي، ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا بدون إضافة طماطم ولا معجون طماطم. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. دحين أتركه 10 دقايق، بعدين أطفي عليه النار. شوفوا يا حبايبي، خلاص طفيت عليه النار. شوفوا ما شاء الله شكله شهي. شوفوا يا متابعيني، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. طبعا يتاكل مع عيش أو رز أبيض، كل واحد على حسب رغبته. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، الشكل يجنن والطعم لذيذ مرة. أكلة سريعة وخفيفة ولذيذة في نفس الوقت، ومكوناتها موجودة في كل بيت بدون إضافة طماطم ولا معجون طماطم. شوفوا الشكل، بالعافية علينا. إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوني من الدعم واللايك.